شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير، صحة وعافية يا رب. واليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. واليوم الفيديو جيت من بغداد وين؟ الاربيل، لان هنا اطير ان شاء الله لالمانيا. واليوم انا الصبح قعدنا معزومين على الريوق، وهسه راح ناخذكم جولة ويانا، وان شاء الله الجولة مالتنا تعجبكم. واقول لكم اشكركم على التعليقات الحلوة على الانستغرام وعلى اليوتيوب. لما فديت عيونكم تبكي الحلوة، تقولوا لي نور بكيتينا. والله هو شعور لا يوصف، يعني واحد من يشوف اهله، واتمناها للجميع يا ربي. وترقبونا فيديوهات قادمة بعد احلى واحلى. يلا. شوفوا هذا الشارع كله شارع يعني كازينات ومطاعم كوفيات، كلش حلو. هذا من الطول للطول. حلوة قعدت يعني، وهذا بالشارع بالليل كلش حلو، أجواء مالته حلوة. وهسه وصلنا المطعم ترويقة، قعدته كلش حلوة. هسه راح نتريق ونشوفكم الأجواء مالتنا، إن شاء الله تعجبكم. وهسه حبايب وصلنا المطعم ترويقة، وطلبنا الفطور مالتهم والقعدة مالتهم حلوة، واليوم الجو كلش حلو ومشمس. هسه أول ما بلشوا ينزلون شوربة، هما دائما أي ريوق تروحون أول شي ينزلون الشوربة قبل الأكل. نزلوا البيض، الشغلات الحلوة، الريوق مالتهم كلش حلو. هاي بس انت. شكرا. لا شكرا، هذا كامل، وجبة كاملة. ياتها البيض مخلمة، طماطم بيض، وهنا بيض عيون، ياته بيض عيون. يعني سفرة كلش. طبعا هنا جينا أمسية حفلة المطرب زيد الحبيب، وكلها عوائل حلوة وأجواء تخبر. يعني ولا هسه نشوف شيء من العوائل. بعدنا باجي الحفلة. هاي وروتي الجميلة، فطومتي الجميلة، حموستي. I love you. وصلنا لباب الدخول. هنا نجيب عربانات، نخلي الجنط مالتنا، واصعب شي الوداع، وكلش كلش تأذينا، صعب واحد يفارق اهله كلش، بس شو نسوي؟ هاي هي، الحمد لله. أنا كلش مختنقة، يعني عكس من جيت بين الفرحة وبين الحزن واللهفة، وهسه ما احكي لكم، الشعور كلش صعب، بس شو نسوي؟ هاي هي، هذا قدرنا وهذا الله كاتبه انه. الله كريم، ان شاء الله نلتقي. نزلنا الممر، مو السعادة من نرجع، ممر القهر بالنسبة لي. يلا نودعكم إلى لقاء آخر. طبعا بالمطار حلو سهل، بس هاي مال الجنط تودي وتنزل شوية تعب، بس هو سهل مثل مطار فرانكفورت. الحمد لله والشكر، إن شاء الله نوصل بالسلامة يا ربي. مقهورين، ما أدري، ما أعرف، شعور صعب، صعب الفراق والله، وتعب، تعب مال الجنط، كلش تعبنا، بس شو نسوي؟ هاي جورية هي وجنطتها صرت عليها، تعبت. هسه بالتاكسي واقفنا، ذيك ورودة وهاي اني. هسه رايحين، ومع العلم ما احكي لكم، الجو بارد، كلش بارد، عكس ما هناك من كنا جو يخبل عندهم. تاكسي واقفنا حبيبتي، يعني التاكسي هو اللي جابنا هو نفسه هاي دا ينتظرنا، اتصلنا عليه لان وليد بالشغل ما يقدر يجينا خطية، والبنات دا ينتظرونه جموني بالبيت. من نجي لهفة الجاية غير شكل، والروحة العفو غير شكل، وهسه الرجعة غير شكل. طبعا أنا الطيارة كلها أبكي، كلش كلش مختنقة، بس هاي الحمد لله والشكر. يلا منطقتنا، جوري اليوم قاعدة هي اللي قدام، تعلمت ببغداد مرتين ركبنا تاكسي وقعدت هي اللي قدام، حبيت هذا الشيء. شوف البنات مشتاقة لهم، مشتاقة جموني والوليد، هسه زنوبة وهياوي بالبيت.